كاميكاز الليلة زاد مفهوم ظلام. كاميكاز الليلة pour tous les jeunes. كاميكاز الليل وين تلقى les rappeurs، وين تلقى les artistes yo وال footballeurs. كاميكاز الليلة فحوم شعبية، وين la misère والظلم عنا قضية. كاميكاز الليلة والغامق يفتاح، وين l'avocat المثقف والفلاح. كاميكاز الليلة ثمنا من غير حساب، دخلنا الحوم la politique احزاب. كاميكاز الليلة عايشين ni père ni mère، حفيان يمشي عالشوك شعرو شاب solidaire. كاميكاز الليلة ظلمة تتشاف بال torche. كاميكاز الليل ولاد حوم toujours en force. كاميكاز الليلة tournez les pages من الجنوبية، ها ها هاي dédicace. أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا، مرحبا بكم جميعا في حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي كاميكاز الليل. كاميكاز الليل هذه المرة في الشمال الغربي على بعد مئات الأمتار من القطر الجزائري الشقيق. أنا موجود في منطقة ساقية سيدي يوسف، ساقية سيدي يوسف على بعد بعض الأمتار فقط من الساقية الحمراء الجزائرية. كما تشوفوا في الضوء ورايا، هذه على اليمين متاعي يظهر لي وين تشوفوا في الضوء الخافت بعض الشيء هي ساقية سيدي يوسف. البلاصة اللي الضوء نتاعها قوي هذيك الساقية الحمراء الجزائرية على بعد 200-300 متر تقريبا بالضبط. كاميكاز الليل على الحدود الجزائرية التونسية في منطقة ساقية سيدي يوسف. باش نبداو توا الكاميكاز باش يمشي لساقية سيدي يوسف، ثم نتحولوا في طريقنا في اتجاه الكاف حتى ونوصلوا لمدينة الكاف باش نمروا ببعض المعتمديات نتاعها حسب الظروف، لأنه في الليل فما براجات، فما غابات، فما برشا أجواء أخرى مختلفة نوعا ما على الكاميكازات اللي عديناهم قبل. كاميكاز الليل في ساقية سيدي يوسف، ديما كيف العادة وكيف ما نبداو بربي يستر. الطقس راهو بارد برشا، بدلنا اليوم الدنيا الكل طقس بارد، فما يظهر لي 2-3 درجات، نتحركوا بالسيف. 8:30 نتاع الليل باش نبداو الكاميكاز، ربي يستر وان شاء الله فما مفاجآت في الافق، لكن مفاجآت سارة بالنسبة لينا وفرجة باهية بالنسبة لكم. يلا ابقوا معنا. احنا في ساقية سيدي يوسف ومرحبا بكم. الساقي ولا الساقي؟ كيف كيف فهمني. بالنسبة بيع انت. انا اول مهرب فهمتي على وجه الارض هي هو انا. عندك فلوس توا؟ توا فهمتي فرنك لا. ربنا باش تخدم وين الفلوس؟ يا تو شدها الحكم الكل. بالنسبة للتهريب نحن ولد عمي راهو كيما القمح والشعير، هذاك هو انت رزقك. منطقة حدوديه حابسك تشوف الشباب فهمتني، حابسه. خدتنا الخدمة هذه نخدموا في طرف مازوت، ما عندنا حتى خدمة اخرى. سمعتي ريحتك مازوت توا؟ احترافنا مازوت فهمني، ما عندنا حتى خدمة اخرى فهمني. اخويا تشوفها منطقة حابسه، شباب فهمتي تشوفيه معزول فهمتي، لا كله مأيس من الحياة فهمني. سروالو شايح فيه في الليل يلبس فيه في النهار فهمتني. بيت لابس فهمتني. لا انا نحكي لك، اسمع اسمع اسمعني اسمعني اسمعني، انا 42 سنة نحكي لك في الصحيح، راه ربما هو ما عاش معرس. عندك صغيرات؟ عندي 3 اولاد فهمني. وكرسبت مخلي المراة والصغار وهارب. خدام ماشي نخدم على روحي. باش تخدم؟ نعس. شفت تو قلت لي مهرب ومن بعد وليت عسل. يعني قلت لك انت هتكني الحاكم اخويا فهمتني. لا سيي فهمني، سيي عندي 5 سنين تو حابس انا. انت العينيك طالعه اش تعمل؟ ما نعمل في شيء، مواطن عادي. عامل يوم. قلت لك مواطن سيبيرا؟ لا ما نعمل في شيء، نعم نخدم وجوي باهي. اش تخدم؟ بطال. سامحني. والله عايش خويا. انا بطال. ما سيجار واش فيه ساعة؟ سيجار وهو مالبورو فهمتني، وحتى حكاية اخرى ما نخافوش نحن من كاميرا normal عادي. في حالة عادية انت؟ عادي جدا صح. ديما عادي موجودين. انا في ساقية سيدي يوسف، مرحبا بكم، مرحبا بالساده المتفرجين اللي يعرفوا ساقية سيدي يوسف. كان في 8 فيفري ياخذوا عليه كان des spots هكاك فهمتني، 8 فيفري شهداء ما عرفش شنو الاولاد بالله خلينا نحكوا. فهمتني؟ وهذاك وفلاش يتعدى في التلفزة. و mais لهنا نحب نقول لكم بلي احوال الناس. تعرف احنا فاش تو؟ فاش؟ في كاميكاز الليل. كاميكاز الليل، بنادم همه ثقيل، في الساقية يسيلوا دموع الويل. احوال الناس. غناية معناها. حبيت نفسر حاجة للتوانسه بصفة عامة. انا rappeur من ال old school، من ال old school تاع كوكي تاع 90 و80 ما هيش صحيحه هذيك. انا من ال old school، انا من ساقي سيدي يوسف، خدمنا قبل، خرجنا، عملنا les duos مع الجزيريه، شدينا الحبس على الراب، شطحنا. الحمد لله احنا توا عندنا les familles تاعنا متولهين في la vie active تاعنا نتاع، mais quand même مازال عندنا الريق هذاك في الدم. انا سمعني حاجة. سمعك حاجة على احوال اولاد بلادي، احوال الناس، الناس الكادي حول classe، لاباس مش لاباس، سبحان اللي زاد من قاس في الكاس، كان مذهب مصنوع ولا من نحاس، فيه المرار يبقى مرار ما تبدل طعمه خلاص، جنائز وعراس، كل محروق بحريق وحاس، ما بقى حد بحريق الناس يتقاس، ناس هز سيوف وماس على العكاس، غرسة فيهم الزمان اللي جاهم فاصة فاص يعفاس، اي حلم واي ساس يمحي اي ضربة فاس، وش بيه زر ولاد الساقة اليوم ولا عكاس، ثم اللي صبر وخيط بصبر ولباس، وعاش حتى القبر دايما مرفوع الراس، وثم اللي عاش حباس بين حيوط الوسواس، عارف زمان قناص ومش شباك عساس، وما يكون غير مكتوب حتى لاخر الانفاس. هذا الشيء وين يا ويجي ويشوف احوال الناس. شكون انت؟ سامحني شكون انت؟ انا سليم، مواطن بسيط ياسر، نخدم في البحر. اليوم ما خلصونيش انا قطعت، اليوم نهاري منقوب. حاصل عندي 5 حوايج باش نقولهم، 4 ما نعرفهمش، 5 نسيت، اكثر لا اقل. هذا هو، هذا وش حق لانك تفكاو فكاو يخطر يرجع لي سقيت سيدي يوسف وين ما حداكوش كيس عيط، فهمتي؟ بطاله تعرف، نستنوا في رحمه ربي، ما عندنا حد شيء. حاجة اخرى بالله، ناس زواوله، ناس زواوله، فهمتني؟ ولاباس الحمد لله، وكاو نحمد ربي وكاو. عندكم التهريب، عندكم المازوت، عندكم الدنيا كلها. شحال التهريب ودي شاد في كل بر وانت تقولي تهريب، ما ثم حد شيء جيش. يا حسرة يا حسرة، تو كان الحظيرة والله ثم حد شيء. ايش عندك انت في حياتك؟ شلحت عندي ما عندي حد شيء عندنا، فهمتني؟ انا عندي الشيب متوفي، فهمتني؟ 9 في العيلة هيك، هاو اعمل على ربي، كله بطاله، اعمل على ربي. الشباب هذا كله بطاله، كله بطاله. الشباب هذا بعد الثورة سيبته شوية كتره بتاع مازوت، كان يخدم وكان يدبر في راسه. مثلا بيبي هذا اللي كان يخدم معاه في 4، كانت معناها بعائلته هو 5 عائلات تسقات، فهمتني؟ تو كي يسكروا عليه الشباب اللي تزير عليه من وتكبس عليه من ويجيب بدون مازوت يربح فيه 1200 و 1300، يا ربيش هو يكفي له دوش هذيك من بعد في الحمام. كيفاش تحبوا الشباب هذا؟ soyez sûr et certain اللي العباد هنا راهي عندها في روسها، و soyez sûr et certain اللي يعمل مشكلة وعنده في راسه راه يعمل لكم مشكلة معناها عندها بداية ما عندهاش نهاية. مش مشكلة معينة؟ لا مشكلة معك انت من قبيلة، وانت باهي معانا. انت باهي معنا ويرحم والديك اللي جيتنا، و quand même هذه بادره باهيه من الجنوبية، يعطيكم الصحة اخوي. مازال toujours حركة l'étranger، ايطاليا ايطاليا l'étranger. عسلامة. سلمك خويا، يرحم والديك. اش تخدم؟ تهريب. تهريب شنو؟ مازوت و essence. كل شيء فيه. متزاير. سامحني خلينا نحل الباب، ابعدوا شوية، ابعدوا شوية باش نجم. سامحني توا انت تهريب من تونس والجزائر هنا في ساقية سيدي يوسف معناتها ناشط بطريقة كبيرة؟ والله لا بطريقة كبيرة لا شيء، ما لقيناش نخدموا هذيك الخبز هذاك هو القسم اللي عندنا في السيك. دخل كان مازوت بركة؟ مازوت essence هو ندخلوا نحن، نختار الحوايج الممنوعه قد بقى ما باقي سلعه، ندخلوا مازوت، ندخلوا سلاح، لكن نلقوا صوارد ندخلوا سلاح، هم قالوا يدخلوا في سلاحهم. ما نحن ما ندخل كل شيء ندخل في سلاح، تلقاني ندور ونسكر راني نخدم في خدمتي. ما كاينش لا سلاح لا شيء. مش risqué برشا سامحني، مش المنطقة سخونة لهنا و risqué برشا باش تمشي تهرب ولا قدر الله معناتها les accidents surtout. يا موجودين les accidents موجودين، طفل خويا توفى في accident، هذه 5 ولا غرزه. سامحني، طفل خويا توفى في accident في جرة التهريب، كيفاش قلبت به الكرهبة؟ حوزوه حرس دوري في برج العامري، قلبوه، كي تقلب هزوا carte grise وهزوا l'assurance وخلوه في الكرهبة ومشوا. ثم واحد من المواطنين ثم كان علم على الدوري، قال له علم دوري، قال له ما ثم كرهبة مقلب وصاي. جو خلطوا عليه قول صاي توفى. شو هي معبيه بالمازوت؟ فارغة وقتها، فرغ ومروح. كي هزوا الدوري اللي خلطت عليه تحاوز فيه طرد فيه، لقوا الكرهبة تقلبت، هزوا carte grise و assurance ça y est كمات هو كل شيء. مشينا للمركز ثم كان قلنا لهم هاي الحكاية كذا وكذا، قالوا لنا لا كرهبة مسروقه وبرا امشي شوف. يا ولدي كيفاش كرهبة مسروق؟ كرهبة على leasing وكل شيء، وكيفاش مسروق؟ قال لك برا اعطيني carte grise. قعدت وقال 3 شهور carte grise باش طلعت ولا l'assurance. مشينا l'assurance تاع في اللاك، مشينا l'assurance، مشينا طلعنا carte grise جديدة للكرهبه كل شيء. قعدت 3 شهور، رجعت لرئيس فرقه في برج العامري، قلت له هاي carte grise تاع l'assurance وهاي l'assurance تاع الكرهبه. سامحني، انت تو حكيت لي الحكاية، هاو راسك انت زاد بطبيعته محلول مناش؟ راسي انا محلول من التهريب ودام. كيفاش ضربوك؟ accident، حوزتني دوري وقلبون. ايش صار لك كي تقلبت؟ ياك تشوف ودامي 5 ايام في ال bloc. قديش؟ 5 ايام في ال bloc. 5 ايام في العناية المركزة. 5 ايام في الممات، 5 ايام في ال bloc. انا تقلبت، قلبوني خلوني هرب. والتو مازلت تحب تدخل في التهريب؟ نخدم في التهريب طول دامي، الموت والحياة كيف كيف. ما عندوش حتى حل اخر. ما عندناش خدمة، ما عندنا حتى شيء. تخدم ودمي شوف يقول لك شراب، يقول لك شراب، يقول لك شراب. بلا شراب ما تخدمش، وبلا خدمة ما تعيش، وما عندناش حتى خدمة في الدنيا ذي. حوسه في السيق كيما تحب، حوسه في السيق كيما تحب. الشباب الكل هنا في البلاصة هذه معناتها يخدم نفس الخدمة؟ ما ثم الشباب الكل، كعبتين وكعب يخدموا في الخدمة ذي. نفس الوضع. كعبتين وكعب يخدموا في التهريب هذا، يخدموا فيه 5 10 من الناس، والاخر كله قاعد بطل تحت الحيوط. مع المازوت فما حاجات اخرين دخلوهم؟ ما ثمش حتى شيء. الله اعلم. ما ثم حتى شيء. نجيبوا ال électronique. نجيبوا ال électronique. كلمك حاجة. جيبوا drogue. التهريب، كلمك حاجة على التهريب. جيبوا drogue. كلمك حاجة على التهريب في السياقيه. هربت عليا، جيبوا drogue. كلمك حاجة على التهريب في السياقيه. تهريب. جاوبني على سؤالي، جيبوا drogue. جاوبك على التهريب في السياقيه، نجاوبك عليها. جاوبني على سؤالي، جيبوا drogue ولا ما كاينش drogue. شوف لا drogue، سامحني خليني نسالك انا برك، مش انت راه ال drogue اللي يجي من الجزائر منين؟ والله يجي يا اخوي سبحان الله، بالك انت تدخل في drogue، انا ما نعرفكش، ما عنديش بيك contact، ما نحكيش معاك. وانت باش تقول لي ندخل في drogue؟ انت تو تدخل في drogue قول لي ندخل في drogue، ما تقولش لي. صحيح ولا لا؟ لا ندخل في drogue، باش نقول لك ندخل في drogue ما نقولش ليك. يعني دامي الخدمة اللي باينة قد قد، قطر مازوت قطر essence، تصبح على خير في الامان. اش تحتك في الكرهبة لهنا باش تعس على روحك؟ والله ما تحتي حتى شيء. تحبوا تفضلوا تفركتوا الكرهبة، صوروها وعدوها كرهبة. صوروا كرهبة وعدوها. كل شيء ثاني، دورية اعتبر روحك دورية يمنية فركت الكرهبة. في السوق انت في الليل وانت حالة غيبوبة هاك. ما عنديش غيبوبة طول. عايش في رحمة ربي ديم. 2 و3 قد 5. عايشين ديما في رحمة ربي. تعرف تغني؟ ها؟ تعرف تغني؟ ما نعرفش نغني، دايما بوستو اللي يغني ديما ما نكذبش عليه. صباح على خير. صباح على خير اخو. راني في بلاد وحيشة غير من الغرام اكواني. سلام. وين كنت؟ كنت نخدم. شنو تخدم؟ مازوت. تهريب. كنت في الجزائر وعندي في المازوت؟ لا لا مش في الجزائر، اما فما بلايص على الواد نهزو من عندهم. ما فهمتش. بلايص على الحد نهزو من عندهم في السلعة. شو عندهم سبالة في الواد تهز منها؟ لا مش سبالة، ما يخدموا في المازوت. مش سبالة، ما يخرجوا في السلعة ونحن نهزو من عندهم. قداش جبت من بيدون؟ قداش هزيت؟ 100 بيدون. ما خلاناش الحاكم نخدموا. ما خلوناش نخدموا. عم ربطونا بالارهاب. كيفاش؟ ما خلوناش نخدموا، الحراس مسكرين الواد. اي ما هو ممنوع بطبيعته. هي كي تقول لي ممنوع ونحن واش نخدم؟ شوف حاجة اخرى بخلاف التهريب. الحاجة الاخرى. الحاجة الاخرى؟ كرهبه كان بيانا 800 اعطيني شنو نخدم. يعني تخدم كيف الممنوع؟ يا ودي وعليش ممنوع؟ سبحان الله اخي مش نخدم انا. ما قريتش، ما عنديش الحق في وظيفة عموميه، ما عنديش حق في كريدي من الدولة، ما عندي حق في حتى شيء. اعطيني شنو نخدم. عندك حق في التهريب. يا ودي ما تربطهاش هكاك انت. اعطيني شنو نخدم انا، اعطيني شنو نخدم. بالله سامح. فما صواب راهو. تو التهريب تاع المازوت و l'essence، هذا تسموه تهريب؟ هي déjà حتى من الدولة مستفادة منه. هما ريت التهريب ربطوه. انت مهرب زاده؟ شبه مهرب. المهرب والمساعد. يعني ارهابي، ما دام التهريب والارهاب. يعني يتدخل في السلاح. ايش السلاح ودي خلال عن السلاح من اصله. ريت بالنسبة للسياقيه هي بطبيعتها منطقة حدوديه، ما عندي حتى معمل فيها، معمل واحد déjà فلس وسكر. هالشبيبه اللي تشوفها هذه كل معناها مكثرها بطاله، ما ثمش حتى حد déjà يخدم، قليل كعبتين ولا كعب. خليني نرجع لهذا، انت تمشي معناتها للواد قلت تجيب في المازوت في الليل ولا في النهار؟ سامحني في كل وقت، في الصباح في الليل، وقت ما تصور انت كلمة كي يجي السرعة. نسالك الطريق امنه في الليل؟ لا امنه لا حتى شيء، ودي واحد ما يوصل قطر كان يعلم بها ربي. فما ارهاب في الطريق؟ ما ثمش حتى شيء، وهانيه الدنيا ولا بس عليها. افلام هذه ارهاب ما فماش حتى شيء. اعطينا الصحيح وش فما. المعارضة تحكي على التهريب، كل شيء ردوه التهريب، شيء تهريب. من قال البن قردان هذا marché لكحل. انت يكحل بالطبيعة. اي ما يصيرش مش مشكلة، هذاك ربي يشخلق. بتجي اليوم تسكر وانت الواد. قداش صورت فلوس اليوم؟ لا هنا دوخ شوية المعلم. وش صورت فلوس يعلم ربي. مسخير بالعباد يا ودي، جاي يسكر لك تو واحد ما قراش وش باش يخدم؟ اعطيني باش يخدم. هذه العباد اللي تخدم في التهريب يلزمها تفهم الدولة كون مش قاعد يطلب فيك، ما قالش لك اعطيني. كان باش تسكر انت من القال البن قارديان شهيد حدودي كامل تخدمها انت العباد. هم الكيوسكات الكل سكروا. سامحني capable جاوبني انت، هم الكيوسكات الكل مسكرين لهنا. سامحني قداش يخدموا كيوسكات، قداش يخدموا من خديه؟ جاوبني على سؤالي، علاش كيوسكات سكروا؟ كيوسكات سكرت، ما سكر حتى كيوسك. ريتهم كلهم مسكرين. تخدم الناس الكل امورها واضحة. حتى جماعة الكيوسكات بداوا يهربوا. يكتبوا تخدم. اعطيني دليل انت. هاو اللي موجود على الحد هذاك تجي داخل الجزائر مسكر. هذاك سبحان الله ما عندوش فلوس حبس. فلستو انتم. تونس تنتج المازوت، سامحني. تو سامحني تونس تنتج المازوت، مو هكا ولا لا؟ ما تنتج تونس. وانت ايش تنتج؟ تي باش دوري انا واش ننتج؟ ما عندي ما ننتج، انا نخدم على روحي، انسان نخدم على روحي. جيت قال لك سكر الواد كان تخدم الناس. تخدم في الليل ايش تهز تحتك؟ كل شيء. جيل ما ثمش حتى شيء صدقني، هذه كلها فليها ما سلاح. تحس على روحك انت. ها؟ عندي سلاح انا في الدار. شنو؟ عندي مقرون. وفي الكرم. عندي زلاط. نوريك الدوخ. عندك زلاط هل والله زلاط. هذه جاب العصا. وش عندي انا معلم هنا؟ هي عصا مسحه هي. باهي. تجرب منها قريبه؟ مالك وبال عباد واو تهريب. سامحني خليني نسالك سؤال الاخراني. انت ماني فات عندي صاحبي. خليني سامحني خليني نسالك سؤال. ضربت عليه بالسلاح. كيفاش؟ هي ما وقعتش خلاص. كيفاش؟ حتى في عهد بن علي ما وقعتش هذه كرهبه معبي l'essence ضرب عليه بالسلاح يا ودي عليه رقبة راهي. ما وقفش. يعني وبرا ما وقفش. هات اعطيني يا سيدي وش هي زعما هو. خليني نسالك سؤال الاخراني ونمشي نروح. سامحني. هذه لحظة كلمة بالله لحظة. هذه لازم تفهم فيها الدولة هذه. كرهبه حوزته هرب شابو بصحته تشدوا يخلص القديم وجديد. خليني نسالك السؤال الاخراني، انت مقتنعة بالخدمة هذه؟ ما عندي ما نخدم، قلت لك ما قريتش، ما عنديش حق في وظيفة عموميه، ما عنديش حق في كريدي، ما عنديش حق في حتى شيء يا مخلوق. نلقوا ربع خطبه. سيس روحك وهز كرامتك وبرا. سيس روحك وهز كرامتك وبرا. يا خويا ما يسالش، مرحبا بك. خدمة اقل من هذه نبطلوها الخدمة. يضري ويخلص فيك اللي بجنب. شكون؟